صباحو صباحو حبايب قلبي، كيفكم؟ طمنوني عنكم. يسعد لي تليفون واجانا دليفري. ايه يا عمري، اجونا هدول الخزاين اللي تحت اللوحة. يلا جاية، نعتي لي عصام مشان عم بيقول لي اياها بدون رجلين. يلا جاية. هلا شفنا الخزانة، حتى عصام عم بيقول لي انه بدون الرجلين احسن، لانه هي صايرة مثل انه تقعدوا عليها مثلا اذا بدكم تلبسوا، فاذا حطينا الرجلين حتصير اعلى 15 سنتي، عرفتوا؟ فقال لي انه بالعكس، قلت له جرب اقعد عليها هيك مريحة الارتفاع، فقعد عليها عصام قال لي لا هيك منيحة، اذا اعلى من هيك ما رح تستحكموا، يعني هيك تمام. انه حتصير قصدك عالية، فهمت عليك. ما انا هيك فكرت انه انت طويل وقعدت عليها وتمام، فانا اذا بدي اقعد عليها بدون رجلين احسن، عرفتوا؟ ضروري نعاود نفكركم في la promotion اللي داير لكم دعاء على le pack. ايه، فعلى الاغلب نخليها بدون رجلين. هلا شو قال له عصام؟ ركب التنتين انه بدون رجلين ونحطهم ناح بعض ونشوف اذا كله تمام، خلص بدون رجلين. شفتوا شكلها كيف بدون الرجلين؟ انا والله حسيتها هيك احلى. وعلى فكرة انا لما وصيت عليها انه من اول ما حطيتها بالسله وحاطه ببالي انه انا رح اركبها بس تطلع احلى، وحتى اكدت على نقطة انه انا اذا ما حطيت الرجلين وفتحت الباب عادي عادي ما بيأثر، لانه هي صايرة مثل علبة والباب جوات العلبة، فلما بنفتح الباب وبنسكره ما بيضرب بالارض، عرفتوا؟ فهذا الشيء حلو. لو تشوفوا ادم وليام قديش فرحانين على هي اللي جبناها الغزانه، لو قاعدين عليها عم بيقولوا لي ماما اعطيني ظهري. حبيتوها هاي؟ اللي بدك مخده ورا ظهرك؟ دخيل قلبكم. شوفوا كيف طلعت، حطيناها اخر شيء بدون الرجلين لانه حسيتها هيك ارتفاعها منيح وما بدها تكون اعلى، والرجلين تبعها لون اسود. شو؟ نحط خدة ورا؟ ايه. لك لا، هاي مشان تقعد عليها وتلبس البوط وبعدين تطلع. هاي قاعدة ماما. لا. شو رأيكم حلوة؟ على فكرة هي وحدة ها، بس أنا جبت تنتين لأنه ما حلوة تكون اللوحة كبيرة، فأنا جبت تنتين حتى تعبي هاي المساحة وبنفس الوقت بستفاد منها. بديش صالون. شو يا روحي؟ بدي صالون. مثل الصالون؟ لك هذا مو صالون. هاي مو صالون ماما. بدي صالون. لا، وهون يعني لما بنفتح الخزانة شايفين ما بيأثر، عادي بتنفتح. ايه حطها إذا بدك. دخيل قلبك أنا. هاي مشان نحط شحاطة والبوط. okay قدومي. ايه مشان نحط شحاطة هون وبعدين تطلع الشحاطة وتقعد هون تلبسها. ماما هون شحاطة هون بوط. ايه هون شحاطة هون بوط. دخيل قلبك. يلا سكر مري شطور. حطها. لا هون شحاطة. ايه شحاطة. هون شحاطة. برافو برافو. ايه حلو عجبك؟ دخيل قلبكم انا. على فكرة لونها حلو وفايت للون الاسود، فهيك لبق يعني مع الباب مع اللوحة حركات. ما لقيت غير هذا اللون اصلا، ما كان في غيرهم يعني. في يمكن بتذكر ابيض بس ما كان في موجود، ما في غير هذا اللون. بس قلت ايه لا بس هذا ما بيفتح، لازم نفتحه من فوق يا عمري. بس انا شو مخططه احط هون بالزاوية؟ يمكن ما بعرف اجيب مثل هي مثلا زريعه او قاع بتكون عالية شوي عن الارض وبعدين بنحط عليها زريعه صغيرة هيك تطلع لفوق. يمكن احط هون هيك بالزاوية شيء انه اخضر ناعم مشان هيك يعطي روح للمكان. هدول بيتحركوا يعني، هدول مو ثابتين، انا فكرتهم ثابتين طلعوا هيك بنحطوا عادي هيك. فانا شو عم فكر انه اخلي احط لهم شيء هيك مثل لزق بحيث انه ينحطوا وما ينشالوا يعني ما يتحركوا. بس دائما اللزق ما بيثبت على القماش، يمكن خلص. بتعرفوا والله انبسطت كثير انه كلكم حبيتوها لهي الخزانة، وانا بصراحة جايبتها اونلاين وكثير كنت اكلي هم انه تطلع حلوة او ما تطلع حلوة. هلا في منكم عم تقولوا لي انه نور حطي الرجلين جربي بلكي بتطلع احلى. المشكلة الرجلين شكلهم مو انه هيك نازل بشكل متساوي، شكلهم عامل هيك بعدين هيك باللون الاسود، عرفتوا كيف؟ فانا قلت لحالي اذا حطيت الرجلين بجوز ما ينطبقوا على بعض ويصيروا وحده، خزانه وحده. الرجلين رح تخلي فراغ كثير عالي لانه في فرق 15 سم، فحتصير عالية كثير. فانا مشان هيك ما حطيت الرجلين، لانه اذا ما طبقوا على بعض ما رح يطلعوا روح وحده وحلوين. أنا يا جماعة كنت عم فكر عن حرف الخزانة، بس أنا أكلة هم هلا. عصومي عصومي عصومي. ايه يا عمري. هلا عم بيقولوا لي احتمال يطبقوها بالرجلين، شو رأيك نركبهم؟ بيطبقوا أنا وياك هلا. أنا ما حبيت، بس بيطبقوا هيك على بعض؟ ايه بس بدنا نركبهم هلا. تعال نجرب. لا بالله عليك. لا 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 بالله عليك تعال نجرب. ادم اليوم طب يقعدوا عليه. ليش هلا انا ما بدي ادم اليوم يقعدوا عليهم، بالعكس. لانه صراحة مو الرجلين سود كمان عاطين حركة، عم يعطوا فخامة. هلا ماشي، بنقدر ننظف تحتهم وهيك. شو رايك؟ ما بدهم شيء برغي. طب ايه هلا نسويهم. ايه ايه هلا نسويهم. والله انا هيك عم فكر. هن خلانا يعني قلت له خلي لي الرجلين، حطيناهم بقلب الخزانة. واذا بتعلى شوي، بس انا اكلي هم تصير عالية كثير، بس لا والله في مساحة. بحكي مع حالي في مساحة. واحذروا كمان شو اذا حطيت الرجلين شو بيصير؟ بصير هيك فيها اسود كمان بيلبق مع الباب واللوحه، وبلكي بتتغ... لانه انا حاططهم هون، هن جايين لحالهم بالعلبه، ف قلنا لهم يعني خلونا اياهم. فهلا نجرب نركبهم، بس لعصام يقوم يعني هلا مهم يركب لي اياهم. تخيل هي ما بدها مشحاف يعني. هلا مشان انه تنسند تصير كلها. شو كلها يا عمري؟ حشيها حشيها منيح. يعطيني محرمة. ايوه خالص. يا عيني عليك، شو ولا كأنه في شيء بالمشحاف حبي. ما بدها بالمشحاف. يا عيني عليك. بس مجرد ما عملتي بالمشحاف قوم بتفوتوا داخل جوا. لا هو المشحاف حزير مشان شو؟ مشان تفوتوا لجوا كمان. تعبيها. تعبيها بعدين. انا ما بدي اعبيها. عرفت؟ مشان تعبيها المشحاف. هاي بينت نتفي، حط كمان. طلعت. هي هلا انه في بلاستيك. ايه. ما رح تسكر. ايه حط كمان عادي. حط حط كمان. بينت. شايفه بس مجرد ما عملت هيك خلص. لما بتحشي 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 اخر شيء بيخطم. والله. الله. هو هذا حبي مثل الشمينتو. انت بدك يعني امسك المشحاف. ايه لا قصدي انه حشيها لجوا. خلص هيك تمام perfect. ايوه تمام. هلا عم خلي عصومي حبيب قلبي يحط لي الرجلين، نجرب نركب الرجلين. قلت له هو برغي بس هيك بنشدهم خلص القصة. بس اول شغله سويناها شلنا هي الهوم اللي كنا حاطينها ناحية الباب. صراحة انا ما حبيتها، يعني حسيتها عطت شكل مو كثير حلو. وحتى عصام عم بيقول لي انه انتم كمان في منكم كتبتوا له انه بالمكان واللوحه وهيك دون احلى عن جد. فانا شو قلت لحالي انه انا مو رح نجيب console ورح نحطه هون. فانا شو فيني اجيب صحن واحطه مثلا على ال console، ونحن فايتين يحط مثلا المفتاح او يحط الاشياء فيه، يعني عادي بتصير. عيني يا عيني. هلا جربنا نركب الرجلين وما بيتخطوا، يعني بنحط الرجلين وبيلزقوا مع بعض عادي وكله تمام. حط هون اشتغل. قلت له ركب لي اياهم. 1 2 3 مثل ما قال بابا. الخير لك. وهي شلناها هون، شايفين؟ والله هيك احلى، لانه اللوحة بس بالنص ما في شيء يشتت النظر. اللوحة احلى. انا كل ما بقول بدي اشتري فرد هذا على الكهرباء. قلت لك هذيك المرة اشتري، قلت لك. قلت لك كله بيلزم، ما بتسمع كلامي. هذيك المرة كنا بالمحل، يمكن بإيكيا كنا، ففي عندهم هذا مثل الفرد اللي بيفتل البرغي، يعني هو بس عمله بيفتل البرغي. بابا. عملت له بدك اشتري والله بيلزم، قال لك مشان شو هون اي شيء بنجيبه، يعني انه هن بيركبوه. عملوا سويت. قلت له بيلزم بيلزم. واحد. ايه يلا صفوا له اياهم لبابا مثل هي. يلا صفوا لي اياهم. حطوا الرجلين هون مثل ما حطيتوهم هون. كلها. ايوه هي هون. يلا ساويها يلا. يلا يا مثل هي، عيني. ها، same. يلا لفهم. هاي. يلا لك عم بعدين. يزبطهم على البرغي. يلا بعدين هي زبطها يلا. هاي. ايوه هيك ماما. ايوه يا عيني عليك يا شاطر، ورجيني. برافو دخيل قلبهم. يلا حطوا الثانية. يلا حطوا حطوا. هاي. دخيل قلبهم. هاي هون. ما بتفرق هون او هون، نفس الشيء ماما. ايوه يلا حط حط ماما، يلا عم يسوون. يلا اشتغل. هيك زبطت. okay شايفة حبيبي انا سافرت مية مية. بأمن عليكم. لا الحمد لله خلص. مشان اذا تروح على تايلاند نجيب لك كريمات. ايه لا بروح انا بجيبهم يا عمري. ايه بروح انا بجيبهم. بروح انا بجيبهم. منيح والله صار معي حجج الان. صراحة كريماتي كريماتي مو كريماتي، كريماتي مو كريماتي. صاير الشاطر بيسبق الثاني. منيح انا جبت شيء من تايلاند، صار عندي حجة ارجع. والله. انت ما بدك شيء من تايلاند؟ اه صحيح لزقة الظهر. اخ اخ لزقة الظهر. هلا احلى شيء بتذكر فرط الضحك تبع المحل. قام هو اعطاني لزقه من اليابان، قلت له لا انا بدي بدي تايلاند عشان إذا هي كمان منيحه، قلت له لا مشان اذا خلصت فرط ضحك. بعرف ما بتذكر. بدي اروح على اليابان. دخيل قلبكم انا. يلا لك برافو برافو يا شطورين. كثير صعبة ادم، روح على اللي بعدها رصها يلا. ايه ايه خلص بابا بكفي، بابا بكفي، اعمل هي يلا. حسيته تعب، حط ايده على خده. طولوا اياهم كلهم مع البراغي. جهز شو ليومي وانت كمان تعبت؟ خد شد يلا. ايدك يلا. ايه انت وليومي. ايه يلا. الامانة صاروا احلى هيك، شايفين؟ عن جد صاروا احلى والله. حتى هيك علو عن الارض وبنقدر ننظف تحت. ورجيني القعدة. انا القعدة تمام، بس الاولاد ما بيقدروا يعني. لا حبي حلوة ظابطة هيك، واحد بيلبس. زبطت القعدة. انا بقدر يعني الشغلة مبينة. yes هذا اللي بدي اياه. هذا اللي بدي إياه. هذا اللي بدي اياه انا. ما عاد فيك تقعد عليها ماما، صار صعب هلا. هي مو لتقعدوا عليها انتم. هي نحط فيها البوك تبعك بالشقه. قلت له تو احلى، بس انا عم بستنى انه نركب الثانية ويطبقوا على بعض، بس على الاغلب بيطبقوا يعني، ما بتتخطى هي، لانه لسه لهلا انا عم بشرب قهوتي. شايفين قديش طلعت ونزلت وعملت وسويت، لسه لهلا فنجان قهوتي ما خلص. شايفين ليكو عم بشرب القهوة لسه. يا عم تقلي شو نور لسه ما اكلتي شيء، قصدي لسه ما فطرت، مو مشان الدايت. هو بيني وبينكم اللي بتعمل دايت لازم تفطر احسن، بس انا لهلا لسه ماني فطرانه، بس اخلص فنجان القهوة بشوف اليوم حاكل شيء ثاني. هدول اللي بيجوا ايه بس والله صارت احلى هيك عن جد. كثير يعني. حسيتها صارت احلى، ولما شلت الهم صارت احلى واحلى، ما بده هي الهم ما أنا قلت لك ما والمفاتيح تسمع. اصلا مرتب. فانا قلت اذا ال console زبط بالصدر حطيته، بجيب هيك مثل صحن وبحط مثلا عصام بقلبه مفتاحه او هيك، يعني مفتاح البيت، مفتاح السيارة يعني. عصومي هلا بلش يشتغل يا جماعة، قال بده يشيل لي الراوتر يحط لي اياه على البوفيه تبع طاولة السفرة، وبده يخبي تبع الواي فاي ورا اللوحة. فقال لي هلا اعطيني قلم بدي اشتغل بالنجاره. هاي قلم، بس مو تشخبط على الحيطان. بس انا بس انه انا حسيتها عادي يعني مو كثير مأثر، بس هو قال لي انه لا مبلا. هلا اذا انت ما بدك تركز وتفكر انه في فيش ورا اللوحة ما راح تشوف، يعني ما راح يأثر. شو حبي؟ شوفوا فرجيكم كيف. شايفين؟ هو كان الراوتر هون فشكله انه ابدا مو حلو، هلا هي فقال لي نحطها هون، هي بيمشي حالها يصير والله. عم بيقول لي انه انا كنت مخطط انه انشر لك شوية من اللوحة من الخشب، قلت له لا ما تخرب اللوحة. عم بيقول لي انه انا كنت مخطط انه انشر لك شوية من اللوحة من الخشب، قلت له لا ما تخرب اللوحة. هو يعملها؟ ايه تعال انت. يلا تعال. تعال. نور وافقت انه اليكس يعمل الاندومي. بدك اندومي ها؟ هو لانه امبارحه اكل شاكريه ورز، قال لي محشي، هذا شيخ المحشي. شيخ المحشي. حاطينه كمان على المدرسة. المدرسة كثير تعب.